السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صح فطوركم، مرحبا بكم معنا في هذا اللايف كالعادة في آخر ليلة من ليالي رمضان المعظم، ونحن نودع هذا الشهر العظيم، شهر المغفرة والرحمة، بقلوب فعلا يعني ليست غاضبة، ولكن بقلوب يعني متحسرة على ذهاب شهر رمضان، هذا الشهر العظيم الذي يأتي بخيراته ويأتي بكل رحمات ونسامات جميلة. ها هو يغادرنا. ندعو الله تبارك وتعالى أن يلقانا ويلقاكم إن شاء الله بصحة جيدة، ونصومه إن شاء الله إذا أراد المولى عز وجل سنوات وسنوات بإذن الله، وكل شيء بقدر من عند الله تبارك وتعالى. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة لأيام أخر. ما أجمل القرآن الكريم وأنت تقرأه وتسمع تلك النفحات الربانية القرآنية التي جاءت من السماء بوحي من عند الله تبارك وتعالى، أرسله لأمة محمد عليه الصلاة والسلام. رأيتم كيف كان ذلك الأمريكي وهو يسمع القرآن الكريم قال: ما سمعت أدهشني وحيرني مثل القرآن الكريم. إنها كلمات ربانية قرآنية تنزل على القلب فتنزل عليه السكينة والرحمة، وتنزل عليه البركات. ربنا إنك من تدخل الجنة فقد رحمته يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. إنها ليلة العيد، وقال الشاعر تلك الأبيات الجميلة: بأي حال عدت يا عيد، بأي حال عدت يا عيد. الحال لجنى العيد فيه بقدر الله وقدره هو حال ما كان ينتظره أحد، حال غريب جدا. الناس كلها بعيدة عن بعضها البعض، تعيش العيد في فترة أغرب فترة في التاريخ، أغرب فترة ليس في التاريخ الإسلامي فقط، وإنما حتى في تاريخ الإنسانية. أدعو الله تبارك وتعالى أن يرحمنا وأن يغفر لنا ويرحم موتانا، وأن يتقبل منا الصيام والقيام، إنه نعم المولى ونعم الناصر. اليوم نصائح نقدمها للجزائريين. أيها الجزائريون، إنكم عشتم منذ نهاية شهر فبراير ونحن مع نهاية شهر ماي، 3 أشهر حالة صعبة جدا ظهرت فيها وفيات كثيرة رحمهم الله برحمته الواسعة. عاش الجزائريون وعاش المسلمون وعاش العالم حياة جديدة، ما يسمى بالتباعد الاجتماعي إلى الحجر الصحي في البيوت. ولكن كان هنالك الكثير من الجزائريين لم يحترموا هذا الحجر، الشيء الذي تركنا اليوم نصل إلى هذه المرحلة ولا يرفع الحجر الصحي حتى تنقص الإصابات وحتى ينقص عدد الموتى. لذلك ندعو الله تبارك وتعالى أولا أن يرفع عنا هذا الوباء وهذه البلية وهذا الابتلاء، كما نطلب من كل الجزائريين أن يبقوا في بيوتهم وأن لا يجتمعوا. العيد أعياد، والله قادر أن يرفع هذا الوباء وستعيش أعياد وأعياد، ولكن البشر إذا ذهبوا لن يعودوا. الإنسان إذا مات وإذا فقدته ما راحش يعود. فكر جيدا، فكروا جيدا. يظهر أن بعض الجزائريين ليست لديهم بعد النظر والتفكير الجيد والتغلب على النفس والابتعاد عن العنجهية، الخشانة اللي عند الجزائريين. تقول له ما تروحش يروح. انت تحب العيد خير منا احنا، خير من هذا، خير من الاخر. انت تحب الاباء والامهات تاعك خير من الاخرين. اذا تروح ليهم ما تحبهم اسمح لي، وتدي ولادك وتروحوا الغاشي ويروحوا العائلات، والله ما تحبوهم، راكم غير هكذاك تمشيو برك. لذلك انصحكم بالبقاء في البيوت. ان شاء الله نزيدوا هذه الايام، زيروا شويه، ان شاء الله ربي يرفع عنا هذا البلاء. علي عماني صحة فطورك. يوسف شقة مرحبا بك خويا يوسف. عبد القادر العفاوي صحة فطورك. ناصر رباطي مرحبا. يزيد وهيب صحة فطورك خويا يزيد مرحبا بك. عبد المؤمن بوشاقور وعليكم السلام خويا عبد المؤمن. شقرة وليد مرحبا، صحة فطورك خويا وليد، صحة عيدك. غانو بيطاون صحة فطورك. زين قسوم صحة فطورك. عبد القادر العفاوي السلام عليكم صحة فطوركم. صحة فطورك الشيخ عاش الله يحفظك. عبد القادر صحة فطورك، وان شاء الله تجوزوا في الخير ان شاء الله، وفي اقرب الاجال ان شاء الله تتحرك الامور وانتم تحركوا شويه وربي يكون معاكم. غانو بيطاون مرحبا. يوسف شقة صحة فطوركم، سي عاشور وصحة عيدك ainsi que toute la famille ان شاء الله. صحة عيدكم والعائلة كامل وكل الحاضرين معنا. سيد علي طلجات سلام، صحة فطورك سيد علي مرحبا. جليل مرحبا، صحة فطورك خويا جليل، راك bien جليلو. غانو بيطان صحة فطوركم. وأسرة رياضية، الأسرة إن شاء الله خويا غانو. جمال ولاد موسى مرحبا بك وعليكم السلام، صحة فطورك وصحة عيدك. صحة حبيبي جليل مرحبا. رياض ماني صحة فطورك خويا. إسماعيل جادي صحة فطورك. نحاولوا نعيطوا الإسماعيل جادي. هشام، مرحبا بك وبكل الأسرة اللي موجودة في اسطنبول. مختار، مرحبا بك خويا مختار. جادي، رانا نعيطوا لك، ما قدرناش نحكموك يا جادي. يا ضمانيش، عيد مبارك خويا زهير، صحة عيدك خويا رياض والجميع. اسماعيل جادي، السلام عليكم وبركاته، صحة فطوركم، صحة عيدكم ان شاء الله. صحة عيدك اسماعيل. اسماعيل، راني نحوس نتصل بك، شوف l'invitation، نشوفو خونا جاب الله يا ربي ان شاء الله. عنده مشكلة عبد الرحيم وجادي، عندكم مشكلة. صحة عيدكم خويا اسماعيل جادي. رياض مانيش يقول لك. جابر ومدور، مرحبا بك جابر، صحة فطورك، صحة عيدك جابر، bienvenue frère. جاب الله فريد، صحة فطورك الشيخ، صحة فطورك خويا فريد. مرزاق دحماني، مرحبا بك مرزاق. ايا يعني خويا كيف. سلام سي عبد النور قريبيسي، مرحبا بك. اسماعيل جادي يقول صحة عيدك خويا رياض مانيش. عبد النور قريبيسي، مرحبا بك، صحة فطورك خويا عبد النور، نورت القعدة. رياض ان شاء الله خويا. مرزاق دحماني، على سلامتك mon frère، وصحة عيدك خويا زهير، صحة عيدك عبد الرزاق، نورت القعدة خويا عبد الرزاق. رضا ابو شفرة، مرحبا بك. نشوفوا شكون راه معانا. عيطوا لعبد القادر، عبد القادر العفاوي. عبد القادر. السلام عليكم شيخ عاشور. سلام عبد القادر، نورتنا خويا عبد القادر. يسلمك. الله يسلمك، مرحبا بك خويا عبد القادر، صحة فطورك. الله يبارك، صحة فطورك شيخ عاشور. صحة عيدك d'avance. صحة عيدكم. الله يسلمك. مبارك ان شاء الله. لازم الجماعة يفهموا اللي حاضرين معنا باللي عندنا bouton يداروا فيه الجماعة en vert، نعيطوا. Par exemple انا عيطت الجادي ما جاش، عيطت واش يقولوا له اللي راهو معنا ايضا، مانيش ما جاش، عيطت الجماعة الاخرين زوج كان ما جازولناش، وعيطت لعبد القادر، نعيط له عبد القادر نحكمو. Donc je sais pas est-ce que c'est une affaire d'internet، parce que عندهم في الخارج شوية قوية، parce que راك تجوز انت، يجوز آية الحسين normal، كي نعيط الجماعة ça saute، ما فهمتش. الله ربي عالم. ايه وانا نظن c'est une affaire internet عبد القادر. Sûrement. ايه ما معيط البوشفره. واش راك خويا عبد القادر؟ لاباس شيخ عاشور الحمد لله. حزير غانو، مرحبا بك حزير، صحة فطورك. خويا نور الدين ميكاوش، مرحبا بك. خويا قشير، مرحبا بك خويا عزيز، نورت القعدة خويا عزيز. ومن بعد نعيط لك عزيز ونقول لك كيفاش نديرو فيديو، نبعث لك les questions وتجوز في la page، شغل جوزت معانا نديرو لك très bonne vidéo كيما درنا لعبد الملك، راح نجوزوهم les vidéos. Les anciens اللي ما نقدروش نجوزوهم نديرو لهم ندير لكم des vidéos avec des questions bien précises شابين، وتجوزوا جماعة يعاودوا يتذكروا كاع التاريخ تاعكم. رياض مانيش، مرزاق دحماني، grand joueur، الله يحفظك، صحة عيدكم. مختار نور الدين ميكاوش، سلام، صحة فطوركم، صحة عيدكم à tous، صحة وهنا ان شاء الله. شكرا نور الدين، الله يحفظك. مختار عويجي، السلام عليكم يا خاوتي وصحاب فطوركم. قشير عزيز زيزو، صحاب فطورك خويا العزيز، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والطاعات، وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. امين يا رب. دربي محمد، واش خويا محمد؟ نورت القعدة محمد، مرحبا بك، صحة فطورك. رياض مانيش خويا عزيز، صحة عيدكم. جمال ولد موسى، مرحبا جمال. جالية الجزائرية في اسطنبول، مرحبا خويا هشام، صحة فطورك. بزاف بزاف من تركيا، مرحبا بك، وحنا نبعث لكم السلام منا ومن اسبانيا، من الجزائر ومن عند عبد القادر من اسبانيا. صحة عيدكم كامل. عبد القادر راهم عايشين في اسطنبول. ما شاء الله ناس اسطنبول راهم عايشين في المدينة الساحرة، المدينة الجميلة. بلاد هذيك. عبد النور، حضارة كبيرة. حضارة كبيرة اسطنبول. حضارة. حضارة كبيرة. حضارة. هذيك خويا عبد القادر انا نعرفها كيما نعرف الحومه، حوسها. هو بلاد مليحة صبا. قريبيسي عبد النور، مرحبا بك. صوفيا مرحبا. غانو مرحبا. حيزير، صحة فطورك خويا غانو. محمد امين زرياط، خويا زرياط ça va، وليد حومتنا. الله يبارك. حمادو، صحة فطورك خويا حمادو وصحة عيدك. محمد امين زرياط، سلام خويا زهير وصحة عيدكم. صحة عيدك خويا لامين، خويا زرياط، وسلم على الجماعة كامل اللي معاك تما، بلغ لهم السلام، عيدكم مبارك. جمال كوبا عمور، صحة جمال خويا، واش راك؟ صحة فطورك وصحة عيدك d'avance بالتليفون. صحة عيدك. عزيز شهبون، مرحبا عزيز، صحة فطورك وصحة عيدك. خويا قريبيسي عبد النور يقول pourquoi les anciens joueurs algériens qui sont en France ne font pas des matchs amicaux avec d'autres joueurs, pas spécialement سي عبد النور. هاد les matchs هادو لازم لهم عليهم، حنا نكونوا ننظموا الحالة. les anciens على بالك كل واحد وين، فهمت، كل واحد وين راهي عقليته وين راهي. واش قال عبد القادر؟ Oui, surtout في فرنسا كاين بزاف les anciens joueurs. ماشي جمعية، غير بالخمسة بالتليفون تاك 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 دير ماتش. حنا ماشي لازم جمعية، تقدر دير ماتش خطره في السمانه ولا خطره في 15 jours بالحد تليفون برك، تليفون تكري ستاد كريه على العام بالحد برك. بارك الله فيك. شوف كري ستاد سهل، وديما يكون يشوف كيما هنايا، كيما هنايا، كيما عندنا هنايا، عندنا هنايا chaque dimanche match مخلطه حنايا والمغاربة واسبانيول. تسمع العام بالحد كاين match chaque dimanche match كاين ستاد العام. انا نقول لك encore mieux stade ب vestiaire بكلش تما كاع التاويل تاعو بالدوش بالماء محسوب السعيدة بكلش زعما les fruits هكذا كلش complet. شوف حنا عندنا نجيبو créneau تاع العام هذاك نعرضوا الناس، صح حنا نروحوا، حنا عندنا علاقات فهمتي، كل خطره نروحوا l'équipe. كيما هنا نروحوا نبدلوا ما نقعدوش ستاد واحد كل سمانه واش من stade. Magnifique. وهذا يجمع، هذا يجمع اللاعبين ويجمع الجزائريين ويخليهم دائما كتلة مخلطه، جزائريين ومغاربه واسبانيول. نعم، بالك تلقى les latinos، تلقى شوية les latinos كيما les Argentins و les Colombiens. ايوا فنزويلا تلقاهم يجوا يلعبوا. Parce que كل حد كاين ماتش. مليحة، magnifique عزيز حاجة شهبون. مليحه. هايلة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. شكرا عزيز وإياكم. أمين جبري مرحبا بك. أسامة شهاب مرحبا أسامة، صحة فطوركم. مجاعي مولود مرحبا بك خويا، نورتنا، مرحبا بك، أهلا وسهلا. Donc عبد القادر، رمضان جاز يجري، زيد مع الحجر الصحي مع الدار. والله heureusement. العظيم غير جاز اكثر من اللي يجري، يعني جاز بزاف خيال. rapide، ما خيال. ما استغليناش رمضان، ما استغليناش، جاز شغل الله. ايامات الاخرين. ايه، ان شاء الله ربي يتقبل منا ان شاء الله الصيام الله يا ربي. والقيام ربي. ويغفر لنا ان شاء الله، خاصة والنية الصيام. الغفران ان شاء الله، ربي يغفر لنا ذنوبنا ان شاء الله. هذا c'est le plus important كاع في الموضوع. غدوة العيد كيفاه اخويا عبد القادر؟ c'est الدار، bon كاع الدار، انا كاع في الدار، كاش اللي ماهوش في العيد الدار. normal. ما العيد كاش اللي normal. في الدار، ورانا نوصيو في الناس، نقولوا لهم بالكو تغلطوا تخرجوا، بالكو ديروا الغلطة تحياتكم، خاطر كاين ناس ما خرجتش من ديارها، كاين ناس كبار، كاين شيوخه، كاين ناس اللي مرض، ودوكا يحبوا ولادهم ولا بناتهم راح يقبلوا عليهم. Attention attention. لا لا. واش تقول في هذه الفكرة لا. عبد القادر؟ لا لا لا، باش تروح تدي المرض معاك وتروح تريح في الدار، والناس كاع على بالهم باللي même اللي ما يجيش يزورك ما يزعفش، parce que على بالهم باللي كاين فاميليات وكاين كلشي. انترنت ها مانيش نسمع فيك ها. قلت لك ان شاء الله كي ما يخلص سمعناش. المرض هذا، ومن بعد هذيك قلت لك ان شاء الله كي يخلص هذا المرض ومن بعد تقدر تشوف فاميليا، تقدر تشوف اصحابك، تقدر تشوف كلشي. Voilà. بعد المرض يظهر الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. يظهر بعد العسر يسر. الخير. عبد النور والي مرحبا بك خويا عبد النور، صحة فطورك. وعليكم السلام. عبد النور قريبيسي قال لك انا نقدر ندير لكم ماتش في الليل، قال لك كاين كلش كاع الامكانيات. بارك الله فيك خويا عبد النور قريبيسي. شوفوا ال confinement يا خويا عبد القادر، يا خويا عبد النور، و اذا تسقمت الامور مليح والاخر ما كاش مشكل، نديروا قائمة منا ونديروا قائمة اللي راهم في l'Europe كيما عبد القادر، كيما جماعة في لندن، لا نديروا une sélection نطلعوا نلعبوا، ما كاش مشكل. ماشي مشكل. تكلمت معاه، هو منظم الحالة مليح عنده في الليل. ما شاء الله، ماشي مشكل. Mais هذا نور الطوموبيل. بارك الله فيك. انتم ليل ماشي بعيد عليكم. لا من بعيدة، تروح par route. Par route تقدر. راك حواس ومنها تروح جماعة، منها تقصر، تدير ماتش وتولي. حنا en 2010 والله غير هذا جابر راهو معانا، والله غير عرضنا يا عبد القادر خويا ويسمعوا كامل الاخر. C'est une affaire d'organisation، بعث لنا invitation. هذيك هو. اه هذيك هي affaire organisation، هي الصح. شوف l'équipe تاع الصحافة درنا petite sélection تاعنا اللي موالفين يلعبوا دائما، وزدنا معنا quelques anciens joueurs، على بالك لازم تدي معاك. C'est normal. دينا quelques-uns، رحنا la fédération عطاونا كلش، les survêtements، عطاونا كل حاجة، قال لك انتم راكم شغل في الخارج تمثلوا الاخر. تمثل البلاد. ايه شغل راح تلعب، تروح. رحنا ولا غير جمعية صغيرة تهلاو فينا fort كاع، fort organisé. وحنا كنا ما شاء الله. الله ما شاء الله، حاجات ملاح هادو، حاجات يفرحوا. اه oui. وتلاقى même تتلاقى مع الناس بالك عندك 10 سنين ما شفتهمش ولا مانيش عارف. رحنا لعبنا في تجمع. نوازي-لو-سيك عند واسمو مدرب تاعنا سنجاق، les frères سنجاق. لعبنا عندهم كان في الاخر او كان معنا مازا مصطفى. مصطفى. اه كان معنا مصطفى. اه مصطفى. اه وعرضونا، شفنا ماتش تاع qualification تاع la Coupe du monde France Bulgarie، Stade de France جديد، حجه وفرجه. قديمه. 2010 2000. 2010، 2010. اه 2010، déjà 10 سنين. Déjà 10 ans، oui. اه الوقت يجري. الوقت يجري. Donc كيما قال لك قريبيسي، l'organisation نقدروا عليها خويا عبد النور، ما كاش مشكل، خاصة عندنا. هي صح. ها. L'organisation هي الصح، كي تكون bien organisée تما كلشي يمشي مليح. L'organisation نمشيوها، خاطش اولا تدي معاك غير الناس كبار عاقلين، فهمت؟ مستوى. اه تدي معاك ناس باينين باينين. مستوى وباينين ولاعبين باسماواتهم وشوية صحفيين شوية كذا. دير فيها خرجه شابه. شوف تدي. وهذه كاع هو الصح اللقاء. هو اللقاء هو الصح. لك. Bien sûr، bien sûr، كي تتلاقى مع لا. مع الجماعة هذاك هو الصح. Bien sûr. والله ما شاء الله نديرو هكذا مليحه، حاجة مليحه. الخط مش عارف، خطره في الشهر ولا خطره في الشهرين ولا. اه تخرج فوق. تقدرش ديرها خطره في السمانه parce que كل واحد بعيد واحد. لا لا، ما كل واحد تقدرش. منين. تقدر ديرها une fois 2 mois، une fois un mois، un mois et demi، ça dépend، كل واحد وعلى حساب. Voilà، على حساب وين يسكنوا، كاين اللي يسكن بعيد، كاين اللي ماشي كيما زعما في باريس. وراك تعرف اللي خدامين في الخارج. لازم la bonne organisation. ولا كاين خبيريه. نعم، السبت والحد. اه السبت كاين اللي يخدم نص نهار. فوزي زنداقي. بصح عندنا يخدم الحد. كاين، ايه يجي. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. فوزي زنداقي، صحة فطوركم خويا زهير والكل الضيوف والمتتبعين من الرياضيين لهذه الصفحة، صحة عيدكم مسبقا. صحة عيدك سي فوزي وعيد كل الدكاترة إن شاء الله، وربي يعيدوا علينا بالخير والبركة إن شاء الله. ان شاء الله. سمير ميرو. إن شاء الله. مرحبا بك، صحة فطورك سمير. خويا لامار محمد، مرحبا بك لامار، صحة فطورك. ياسين بوخلفة، صحة فطورك. Mon invité سي عبد القادر عيفاوي، ما عرفتوش، ماهوش يبان لك او داخل، ماكش تبان. عبد القادر بوخلفة قال لي شكون l'invité. عبد القادر عيفاوي، نجاعي مولود عاشور العيفاوي، il est en Europe jeune، pourquoi il arrête le foot؟ قال لك راك صغير واش حبست البالون؟ السؤال تاع سي مولود، هذا مولود متتبع تاع كرة قدم. نعم ما صغير، لا لا، ما نقدرش نلعب دوكا، c'est bon شيخ عاشور، الحق الوقت اللي لازم نحبس. اه تلعب معنا؟ لا، معكم نلعب، oui. قال لك معكم يقصد نلعب. مستقبل رياضي ان شاء الله، ان شاء الله تدريب وكاع واحد يفكر. لا لا، لا لا، ان شاء الله. هذه دنيا، هذه دنيا. الدنيا صح يا شيخ عاشور. هذه دنيا، ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله شيخ عاشور، ان شاء الله. نعم، محمد لامار، فطوركم وعيدكم مبروك ان شاء الله tous nos amis. الله يسلمك خويا لامار، الله يسلمك، وكل عام وانت بخير وعيدك مبارك سعيد ليك ولكل القليعه وسكانها. مصطفى خليفه، ها جا مصطفى خليفه، ها كي قلت قليعه جا مصطفى خليفه. مرحبا بك مصطفى. مختار يقول زهير توضيحات حول عدم وضع الكمامات والعقوبات والنصائح. Oui. سمير سلوكية مرحبا بك. غربي محمد خويا، صح فطورك. صح فطورك محمد، لاباس محمد؟ صح فطورك. ça va غربي؟ ان شاء الله راك بخير محمد، ميرسي. رشيد عمور صح فطورك، مرحبا بك. ياسين بوخالفة، عاشور هذا العفاوي سلم لي عليه، والله توحشتو، ناس ملاح بزاف. أو سلم عليك السكرتير تاع القبة روجي. ربي يحفظك الشيخ ياسين وربي يجازيك وصحة رمضانك وصحة عيدك. Donc الجماعة لازم تعرف بلي يا جماعة كاين عقوبات على اللي ما يديرش الكمامة ابتداء من الغد، وعقوبات قاسية وقاسية جدا تلحق حتى طبعا العقوبة هي مليون، اللي يحكموه بلا كمامة يخلص مليون، هذا إذا كان à pied يخلص مليون. وممكن هذوك الناس اللي هذوك اللي عاندوا يحبوا ما يحبوش دايرينها بالعاني وكذا، هذوك ممكن 3 ايام في السيلونه، معناتها 3 ايام، 3 ايام ما يخرج ومليون. واللي بالطونوبيل ينحيو له طونوبيل fourrière ويدوها له fourrière 10 ايام fourrière، معناتها مليون تاع العقوبة و10 ايام 100,000 في النهار، مليون صافي 2 ملايين. 2 ملايين وانت راك خاسر. وبالك ما يخلوش يروح للدار 3 ايام، هذيك على حساب la gravité. Donc يا صح، هذه حاجة جماعة مليحة. هذه يعني تطبيق القوانين. يومين برك، يومين. لا لا خلاص، الكمامة خلاص من الغدوه obligatoire. obligatoire كيما حنايا obligatoire. كيما فرنسا، كيما اسبانيا، كيما ايه، هنا تخلص sur place. تخلص sur place. وعلى بالك الناس راهم له بال. يا جماعة الحاضر يبلغ الغايب، كاين ناس كبار ما يعرفوش، كاين des jeunes ما على على بالهمش. بالهم، على بالهم كامل يا شباب. راهم يسمعوا. الناس كاع. يتحملوا مسؤوليه. الناس كامل على بالهم بلي لازم obligatoire ال masque، ال masque. والله يا obligatoire. عبد القادر اليوم خرجت 80% ماشي دايرين كمامات، ça va 80%. ماهمش conscients شي حاجة. sont pas conscients، ما ماهمش همش conscients. واعيين. انا même صغير لازم يدير، même طفل صغير لازم. طبعا هذاك obligatoire. danger، هذاك هو danger. شوف كاين obligatoire même بلدان طفل صغير. obligatoire. هذا كيحكموه، هذا كيسموه porteur sain. porteur sain ما تظهرش عليه ما تظهرش عليه كاع يبانش الفيروس وعنده هذاك هو الفيروس. ال danger. هذاك هو وهذاك هو من ال danger. 20، شوف من 20 سنة وحبط في بعض البلدان ما يخرجوش من الدار. parce que عاسينهم، parce que هما كي يمرضوا يحملوا ما يبانش عليهم. بارك الله فيك، عندهم l'immunité كيما تاعهم يبانش قويه. يقول لك مانيش مريض وهو يقدر يعدي الناس. ويعدي يعدي بالكيلو. بالكيلو. امه. اه oui. صح اخويا، شو ربي ان شاء الله الناس كاع normalement ان شاء الله ربي الناس يجيب كاع الخير. تكون فاقت وتكون على بالها واش يدير. قريب يسي. نقيسوا الناس كبار. الله يجعل خير. عبد النور قريب امين يسي يا ان رب. شاء الله. et d'où vient عبد القادر؟ عبد القادر خويا عبد النور vient d'Espagne ان شاء الله. اليكونت. من اليكونت. حميد دايما الله مرحبا بك. سمير سلوكية صحة فطوركم، صحة فطورك خويا سمير، مرحبا بك. او يسلم عليك عبد القادر سمير سلوكية. سمير الله يسلمك سمير اخويا، صحة فطورك وصحة عيدك. donc ضروري عبد القادر دوكا لازم تكون عندنا ثقافة تاع هاد الامور. ضروري لازم تكون ثقافة كيما العالم، تبع العالم واش هو يدير. ما تقدرش لازم تخرج على تكون عندك العالم انت. ما تقدرش، impossible تقدر تخرج على العالم. الناس كاع تقول لك العالم كاع يقول لازم الماسك. كيما انت ما ديرش الماسك، العالم كاع يقول هكا. حنا ما راناش كيما الامريكان وما راناش كيما الدول العظمى هذوما وما قدروش. ما قدروش فعلا. ما قدرولوش. الدول العظمى كيما الامريكان دولة عظمى وما قدرتلوش. يعني حنايا كان مزيان رب العالمين ما قاسناش مليح. والله مزيان رب العالمين ما قاسناش مليح. ما قاسناش مليح الحمد لله. والله كان قاسنا مليح. راك تشوف كيما امريكان ما ادراك زعما دولة عظمى هم فايتين 1,600,000 واحد. وعندهم قريب 100 خلاص 100,000 مو. الحمد لله. 100,000 مو. الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله هاي اليوم زادت طلعت شوية، c'est malheureux. هضرنا parce que لا ما في même دوكا راه باك وين راهي تدور شي خاطر دوكا راهي في l'Amérique latine. راحت راهي تما. خلاص ديمارات تما خرجت من l'Europe، l'Europe خرجوا منها. bon ما خرجوش منها كامل بصح تغلبوا عليه. تغلبوا قدروا يتغلبوا عليه. عندنا كامل دوكا راحت l'Amérique latine. راهي في البرازيل. البرازيل كارثة. كارثة في البرازيل. plus de البرازيل بيرو راه كيما كان الامريكان دوك راهي deuxième مور الامريكان في الاصابات. راهي مور الامريكان في الاصابات. راهي deuxième. هذاك الرئيس تاعهم اللي كان يتمسخر يقول لهم خرجوا ما كاين والو. كيما امريكان. كيما هذاك المهبول تاع امريكا. كيف يعني راهم يسوفريو déjà سمانه برك ولا 10 ايام هذوما الاخرين 21,000 morts في البرازيل. ماشي حاجة صغيرة. 21,000 البارح وقيله فايت 1000، فايت 1000 واحد في النهار في 24 ساعة. اليوم سالوا président وقيله تاع السينيغال باش الجماعة برك يسمعوا معلومة مليحة. قالوا له علاش ما عندكمش الاصابات بزاف؟ قال لهم اولا حنايا هذاك الدواء تاع كلوروكين هذاك تاع دكتور راهو حنا نشربوا فيه يوميا عادي. عايشين به. حنا كنا نشربوه شيخ عاشور. حنا كي كنا نروحوا l'Afrique الملاريا. تاع الملاريا هذاك هو. كي تروح l'Afrique عندنا ما شربناه. هما l'Afrique عايشين به. حنا كي رحنا la Coupe du monde l'Afrique du Sud. Afrique du Sud داروا لنا تشكك، داروا لنا هذا، داروا لنا 100 حاجة. دينا carnet معانا. حنا من التسعينات. حنا باستور Institut Pasteur. حنا باستور قال لك vaccin تاع 5 سنين ولا 10 سنين. هذا كاين. حنا من 94 وحنا نشربوا فيه. وحاجه مليحة في الجزائر، حاجة مليحة انه كان عندنا منه، كان عندنا stock، كان عندنا واحد stock تاع 200,000 جرعة وكان عندنا les laboratoires تاعنا عبد القادر، les laboratoires تاعنا كملوا يديروا فيه يصنعوه كيما صيدال كيما certains laboratoires كملوا يصنعوا فيه. والاطباء تاعنا اللجنة تاعنا خدات décision بدات تداوي به، pour ça نقصوا les morts بزاف. بصح خلوطه شيخ عاشور واحد، بصح شيخ عاشور كل واحد هذاك الفرنسي، هذاك الطبيب الفرنسي هذاك ما عارف اسمه، قال لهم مليح. يعني فيها خلوطه، ماشي هذا مرض، ماشي فيها خلوطه. ما حبوش هذا الدواء يدوه الناس. شيخ عاشور هذا ماشي مرض ربي. لا هذه فيها إنا هذه business، هذه business. حبسوا العالم كامل. شوف هذا دكتور راهو هذه فيها، انا وش شفت هكذا فيها 5 بلدان راهم متحكمين فيها. 5 بلدان اللي راهم زعما هما سببهم، هما اللي خرجوا هاد، وبلدان باينين هذوك الكبار، امريكان، la Chine. C'est pas normal الشيخ عاشور. La Chine 1,400,000,000، 1,400,000,000 d'habitants عندهم. خلاص ماتوا لهم 3000 برك ومرضوا لهم 82,000 برك. C'est pas normal. Pas normal. خلاص قالوا عمرك شحال قالوا في السبيطار، شحال قاد لهم ال Chine؟ 78 واحد برك في السبيطار، هادو شحال قاد لهم؟ يبراو هذوك 78 c'est bon. شوف هذا الدواء تاع الكلوروكين في فرنسا، ال ministère تاع la santé والرئيس تاع فرنسا وجماعته داروا حاله على هذا، راهو جاو ضده. هذه في مارسيل قال لك براو كاع. داروا guerre واللي شربوا كاع براو. ودوك شكون اللي يداوي به؟ Parce que c'est pas normal، داروا guerre. هذا طبيب ماشي مهبول. Bien sûr. يعطيك دواء، ماهوش مهبول باش يعطيك هذا الدواء. فرصاوه باش. واليوم بالك اليوم يعلم الله ربي. اليوم شكون راه يداوي به؟ احنا رانا اللي déclara هاد السمانه قال لك انا راني نشرب فيه. شكون؟ ترامب. ترامب يشربوا عادي، قال لهم باش ما يحكمنيش المرض. Donc باش تفهم مليح يعني. جا واحد، هو واحد منهم هاد السمانه يحل، قال لهم حلوا كاع زعما المراكز تاع العبادة كيما l'église، وقال لهم فتحوها. ورؤساء الولايات ما مش حابين، وراي معركه. ماهوش حابين، هو قال لهم ولا ما حبيتوش انا نحلهم. الدولة ماشي normal. طيب باي محمد، مرحبا بك. مهدي، صحة فطوركم. طيب باي ومهدي بن يوسف. صحة فطوركم. عبد الرحمن بن جاب الله، صحة فطورك، صحة فطوركم، عيد مبارك جماعين، ربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا خويا بن جاب الله. مهدي بن يوسف، صحة فطورك خويا زهير واللي خوتنا كامل الكرام، صحة فطوركم. صحة فطورك. رضا ابو شفرة، صحة فطوركم وصحة عيدكم. صحة فطورك وصحة عيدكم. عيد مبارك ان شاء الله. قال لك مختار، قال لك غدوه الا خرجت ندير مباشر. وانا فرحان. قال لك ان شاء الله لا خرجت ندير مباشر وانا فرحان، واحد ما يقول لي ما تصورش، كامل دايرين كمامات، واحد ما يعرفوه، وكامل اللي يقولوا مختار عنده الحق لما كان ينادي وينصح بوضع الكمامات. يعطيك الصحة والله يا خويا مختار، غير نصحنا ونادينا كما قلت انت، وفي les lives اللي درتهم انت كامل، وقلنا ديروا الكمامات يا جماعة، راهي مهمة مهمة. ما يسمعوش. ما يسمعوش والله. ما شفت شعب انا حابس، اسمح لي، اسمحوا لي بهذه العبارة ولا غير تسمحوا لي، تسمحوا لي parce que ما لقيتش التعبير، عبرت بالعربية بالروميه. شوف مازال ما لقيت شعب مفريني في هذيك الهبطه تاع سالامبي، هذيك تاع ديار الشمس، هذيك الهبطه الكبيرة تاع، مازال ما لقيت شعب مفريني في راسو كيما الشعب تاعنا، الا من رحم ربي، حاشا. Heureusement كاين جماعة يا عبد القادر، كاين جماعة ماشي كاع الناس اللي شوية يفهموا، mais اغلبية لا بال، ما على بالهمش كاع. على بالهمش، راهم يضحكوا مع المرض. يا بابك دوك انا شفت تصور لي واحد صاحبي كاميرا داير live، بوليسيه طلعوا فيهم وهما يتقعدوا بهم. C'est malheureux. سمعت بهم يبداو لا يلعبوا معاهم، شغل يلعبوا. او بالك يلعبوا، او بالك هذاك البوليس هذاك ما راحش لدارو، شحال عنده ما راحش، ما شاف ولادو ما والو، قاعد يعس هو تاني باش ما يخرج، باش ما يجيبش المرض. الي مرض هو بالك مرض الخطر اكثر من الشعب. Oui، مع الشعب دائما، مع الشعب. مرض الخطر يعني والله غير grave، هم دايرينها لعبه ولا ضحكه ولا مانيش عارف واش يشوفوا فيها هذه المرض. هم للدوك ما مش مامنين بلي كاين مرض. سبحان الله. والله للدوك كاين عباد للدوك والله ما راهم مامنين بلي هذا كاين، زعما هذا المرض كاين. دوك نسميوه مرض، نسميوه واش نسميوه، اما هاد العفسة كاينه. نعم. شوف كما سمير سلوكية عنده الحق، دار واحد الملاحظه، قال لك خويا عاشور la faute à la famille يخلي ولادهم حتى ل 23 heures هما في الزنقة. تصور على 5 يخلص الحجر، على 11 تاع الليل مازالوا برا. يا ودي دراري صغار تشوفهم برا في النهار كذاب، قل ما عندهمش والدين. تكذب الغاشي. داير صغار مساكن ومعايا حليم، داير صغار مساكن معايا تدخل الاخر. وانا نزيد نقول سلوكية، نزيد نقول حاجة وللجميع. انا اليوم خرجت نقضي كالعادة، عندي كل 3 jours ما نخرج، 4 jour نروح واش خصنا نجيب الزربه ونجي. دخلت لواحد الحانوت انا موالف تحتها، supérette في بن عمر، يبيعوا 4 jeunes ولا 3 4 jeunes، واحد ما عنده كمامه. نقول لك حاجة، درت لهم درس، درت لهم، غسلتهم. بصح normalement غسلتهم. normalement هما يتعاقبوا، الحانوت تاعو يتغلق. قلت له شوف، البوليس ما يجيش يقعد لك في الباب يعس فيك لاك دير. قلت له عباك شكون انت؟ قلت له انت تعرف شكون انت اللي وصلك؟ قلت له يوصلك انايا، واللي يجي يشري وكاع يخرج يعيط له، عندهم numéro يعيطوا فيه، يجي يقول لهم اروحوا لعند هذا ماهمش لابسين كامل. كل واحد تحب على روحه، يغلق لك ويديك لك كذا، تحب هكذا؟ قال لي اه صح، c'est des jeunes je m'en foutiste. وهو في ال contact تاع الناس، ال contact ما على بالوش. انا يبيعك، حبيت تقول عليه واش حبيت؟ انا يبيعك، والله ما نسميها، ما نسميهاش تبيعه عبد القادر، ماشي تبيعه، ماشي هذا واجب، واجب، هذا واجب. même حاجة même شي خاطر يكونوا يضربوا زعما، كاش واحد جايز يعيط la police هم يضربوا، انت قول واش حبيتهم بعد، هما ترباو هكذا، ما يحبوش فوضى، ما يحبوش فوضى، ما يحبوش. حنا فوضويين يا شيخ، حنا فوضويين الله غالب. ثاني كاين يحليل يا شيخ، كاين يحليل اللي تلقاه برا، كاين يحليل يا شيخ، كاين اللي غاشي، كاين يحليل، يحليل والله يحليل. وشنو يدير الكمامة برك؟ بصح عبد القادر اليوم القضية هذه تاع يحليل وكاع، اليوم القضية ما هي سهلة، اليوم هي قضية affaire تاع يقدر يدي يقتل ماليه. شوف شحال من واحد البارح اليمات والولد والبابات يا صاحبي، الناس تموت يا عبد القادر، هاي تموت، هاي تموت، ربي يرحمه. c'est grave والله، c'est grave. يعني واحد اللي يخرج يدير برك الماسك ما يصرى له والو، يدير الماسك ما يصرى له والو. شوف انت دير الماسك، انت دير الماسك وانا ندير الماسك، انت دير الماسك وانا ندير الماسك، لا ما كاينش مشكل، انت محمي وانا محمي. محميين بين زوج، voilà محميين بين زوج. هنايا déjà انا محلو هنايا 11 aéroport فتحوهم، شاب هم بداو يخدموا، شاب parce que علاش عندهم ثقة، parce que تما الانسان عندكم مسؤول على نفسه، مسؤول. هنا ماهوش مسؤول، هنا يعرف غير الدولة دولة وانت دولة، دولة. لا ماشي، وانت ما نحصلوش كلش في الدولة، لا ما نحصلوش كلش في الدولة. الشعب تاعنا يحصل كلش في الدولة، هو يخرج بلا bavette ويقول واش حبيت، واش حبيت. ماشي كلش الدولة، الدولة شيخ عاشور، الدولة كاش خطره شوف الدولة جاتك قدام الجامع وقالت لك ما تدخلش تصلي، ما كاش منها خلاص. من بعد كاش خطره الدولة زعما par exemple الدولة الدولة ماشي جابت la drogue ولا جابت مانيش عارف وصيفتوها على الشعب لازم ديرها ولا نديك الحبس، لا ما كاش. اما لا كي الدولة ماشي كاع الدولة فيها شعب ثاني. الشعب قلت لك الشعب او الدولة يقول لك ما تخرجش، الدولة يقول لك ما تخرجش وحنا نخرج، تسمى ماشي الدولة. عندي نحكي لك يخرج ومن بعد كي الاخر كاع تصيبو يهضر على الدولة، انت تهضر على الدولة، انت الاول ما تخرج، انت ما تخرج، ما يعسكش البوليس، البوليس ما يبقاش يعس فيك، انت تعس روحك. انا واش حبيت نقول لك، انت البوليس ما يبقاش يعس في الغاشي، الغاشي هما يفهموا روحهم، يروحوا يقعدوا في الدار، هما يديروا كمامه. ما كاش بوليس برا، ما تشوفش بوليس، مين داك تشوف police؟ Parce que على بالهم بلي الناس كاع راهي، وجابوا لهم les moyens، جابوا les masques صاص، تما الناس كاع تقدر ديرها. ما في الجزائر وقيلا نقص لهم les masques. عبد القادر شوف اليوم يعني les masques، سامحني قلت لك 11 aéroport فتح، يعني في جوان تولي السياحة، تولي normal، normal le 15 à partir de 15 وطلع تولي سياحة عادية. عادية. Parce que تحكموا خلاص، تحكموا في هذا. تحكموا فيه bien sûr، عرفوا له خلاص. كي تشوف الشيخ عاشور، كي تشوف انت كانوا يموتوا 950، كانوا يموتوا 1000، واليوم لحقنا يموتوا 40 par rapport عبد القادر par rapport les cas اللي كانوا، les cas اللي كانت تلحق 10,000، 11,000، دوكا راني لحقت 300، راهو تغلبوا عليه بزاف. تغلبوا. حنا في الجزائر كي نقول لك حنايا زعما هنا عندنا 300 cas تبان لك بزاف، وحنا هنا تبان لنا والو. Parce que par rapport كيف كنت. شوف عبد القادر، حنا لو كان خداو الراي وقعدوا في ديارهم والتزموا بالاخر وداروا الكمامات، لو كان شوف لو كان مور العيد، مور العيد كاع الناس تخرج. والله شوف المغاربة اليوم شحال عندهم. مغاربة غالقين، الاخر normal، توانسة توانسة. لا توانسة. توانسة. ربي يهدينا وخلاص، ربي يهدينا. محمد مادان، مرحبا بك، صحة فطورك. مهدي بن يوسف، مهدي بن يوسف قال لك هذه ثقافة ووعي تاع الشعب تاعنا، لا حياة لمن تنادي. خويا فعلا فعلا خويا مهدي، لا حياة لمن تنادي شعب. Parce que علاش شيخ 3 شهور وحنا نهضروا، bon ماشي حنايا، الدولة تهضر 3 شهور. كيف والله غير انا نهضروا كيف كيف، شهر قبل من رمضان وحنا في ال live. بصح كيف كيف، لا لا تسمع كي تهضر، كي تشوف في التلفزيون الناس كاع عندها دوكا تلفزيون، كاع عندها les chaînes دوكا، ماشي كيما كي تشوف، كي تقعد تشوف الناس كاع تشوف. بصح الناس اي تهضر، الدولة راهي تهضر، يا ودي ريحوا في دياركم، يا ودي الوقايه، يا ودي يا ودي يا ودي، بصح حنا والو. تهضروا هضروا باش يهضروا، صاي هما هضروا حنا سمعنا وخلاص، صح باش نطبقوا ما نطبقوش. ما كاش. لامين محمد بن عباس، مرحبا بك خويا لامين، صحة فطورك، صحة فطورك خويا لامين. مادام محمد، صحة فطورك خويا، مرحبا بك. قال لك صحة فطورك الحاج محمد مادام. الله يسلمك شيخ مادام. مهدي بن يوسف، وين راه خونا عبد القادر في الخارج؟ راهو في اليكونت في اسبانيا. حميد دايما الله، السلام عليكم tous. واش اخبار championnat espagnol عبد القادر؟ واش عندك اخبار؟ Le 8 تبدا، le 8. Le 8. Le 8 dans 15 jours تبدا. Le 8 جوان تبدا officiel. سمعت صباح يهضر ministre، premier ministre. انا علاش قلت لك 11 aéroport والسياحة تبدا؟ Parce que صباح كان يهضر في التلفزيون سمعتو. Le 8 جوان تبدا ال championnat، و le 15، à partir du 15 juin و début juillet تفتح كلش، يعني يفتح السياحة تولي عاديه. وشنو مع البلدان اللي عندهم المرض لا لا ما يدخلوش. وشنو هنا في اوروبا، parce que في اوروبا même في شمال افريقيا، وكان تحبس في الجزائر وتحبس في المغرب وكلش. يدخلوا. تولي عادي. عادي يدخلوا. وما عندهم كان عندهم، لا لا، المغرب ماشي قويه، هي المشكلة يخافوا من الامريكان، يخافوا. دوكا راهي دوكا Amérique latine دوكا. Amérique latine يخافوا من هادو. لتما هربت لتما، وهذه ال championnat espagnol تبدا le 8، تبدا officiel. ايه مليح. ما بقاش. Deux bon يكملوها. ها يكملوها. فرنسا برك اللي خداو. Parce que اليوم لعبت البايرن، اليوم خمسة ربحوا لا زادوا. Championnat تاع المانيا شوف بدات السمانه اللي هاي تلعب normal. هاي تلعب. Même في اسبانيا داروا نفس القوانين. كيفاش؟ في اسبانيا داروا نفس القوانين تاع البطولة الالمانيه. فيها huis clos كيف كيف. كلش كيف كيف. Bien sûr، à huis clos c'est obligatoire. Obligatoire huis clos، هذا الوقت obligatoire. و les changements تاع la FIFA خمسه، زادوا provisoire خمسة على جال اللي ما كانوش entraînés وكذا باش يعاونوهم. Voilà. وسخانه سخانه. او سخانه اليوم، ماشي اليوم، هاد السمانه كامل سخانه. اليوم 30 degrés. انتوما كيما حنا لاصقين معنا. كيف كيف. اسبانيا غير ديرها في l'Afrique. والله كيف كيف. Afrique du Nord. كيف. خونا نور الدين ميكاوش، En Alsace, les gens sont tellement disciplinés qu'il n'y a pratiquement plus de policiers que des caméras de surveillance. Il n'y a pas de policiers. يعطيك الصحة. Sûr، caméra هي اللي دير. Caméra de surveillance. ما يقعدش يجري موراك. محمد بالحنيش، صحة عيدك خويا زهير، واللاعب المحترم والمتخلق عبد القادر العيفاوي الذي أجرت معه عدة حوارات في جريدة الكرة. شكرا. هذا خونا محمد بالحنيش، هذا راهو مسؤول في جريدة الكرة وصحفي قديم ومتمكن. نعرفه. مستوى راك او دار لك خلك des interviews. خدم معايا عدة حوارات، نعرفه bien sûr. له صحة عيدك وصحة رمضانك، وإن شاء الله يكونوا بخير. إن شاء الله. محمد. خونا مجيد مهديد، مرحبا بك. صحة فطورك خويا مجيد، صحة عيدكم وكل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله. إن شاء الله خويا مجيد مهديد، لك والعائلة كامل الكريمة والأولاد إن شاء الله إن شاء الله يا رب. إن شاء الله. ثاني محمد بن عباس، les deux saisons de العيفاوي au Nahd. Les deux saisons de العيفاوي au Nahd, pour moi les meilleurs dans sa carrière. قال لك العامين اللي درتهم في النهد هما الخيرين في la carrière تاعك، واش رايك عبد القادر؟ يعني تنجم تقول تنجم parmi les meilleurs. Parmi les meilleures deux saisons اللي لعبتهم في النهد، كانت عندنا équipe مليحه، كان عندنا bon groupe، كان عندنا مدرب مليح، كان كلش مليح، كان رئيس après جا محمد خديس الله يرحمه. شكون اللي كان رئيس؟ شكون اللي كان président؟ كان رئيس السنغال العام الاول. مزيان. ومن بعد جا محمد خديس الله يرحمه. الله يرحمه محمد. يعني كانت كلش عائلة رياضية 100% من الرئيس معنى الكلمة. يعني كلهم لاعبين قدامى، من الرئيس من ال vice-président وراح. ودرنا تكلاسينا وقيلا troisième، شاركنا في زوج coupes d'Arabe. درنا زعما عامين لا باس بهم ما شاء الله، surtout les joueurs اللي كانوا كاع ولا فاميليا. شكون اللي كانوا معاك؟ citez les quelques joueurs اللي كانوا معاكم عبد القادر. كان معنا ابراهيم صلاح الدين، سعيد طوال، اسماعيل غانا، سمير عميرات، مامري، كابري، توفيق، جراد ابراهيم، شريف عبد السلام، شعبنا، مغراوي عز الدين، ياسف، حمزة عليش، بن دبكة علي. إيه الله يبارك. كان معنا مغراوي عز الدين، كان معنا كبسولة دو فوديل، كان معنا بن طيب، كان معنا بن زايد، كان معنا نزليوي، كانوا معنا بزاف اسماوات بالك كاين نسيتهم. فكرتني في مغراوي عز الدين، هذا اللي passé d'une grande carrière. فرحاتي، هشام فرحاتي. على مغراوي. يعني والله ما شاء الله. مغراوي عز الدين ما شاء الله. مع عز الدين وحده. تبليسه. مسكين blessé. تبليسه. مسكين blessé بلي. Les blessures. Sinon football والله العظيم كان قادر يروح بعيد بعيد بعيد. Oui, grand joueur. مكاتب ربي. مكاتب ربي. مكاتب الله، مكاتب الله. مكاتب الله، les blessures داخله في ال carrière تاع داخله في carrière تاع joueur. Oui. داخله تاع joueur، surtout un attaquant، les attaquants صعيبة شوية. L'attaquant oui عنده ال risque بزاف. اكثر من défenseur. صح. Donc صح. هادو اسماوات الله يبارك. وكاين اللي نسيتهم، سمحونا اللي نسيتهم. تنسى. 29 joueurs ما نقدرش نقولهم لك. راهي 25 لازم تذكرهم كامل. يعني هذه هي يا شيخ عاشور، قلت لك كنا في اسره رياضية، قيس وحبط. بها نجحنا معاه. Président ancien joueur، vice-président ancien joueur، les entraîneurs des anciens joueurs، واللاعبين يعني تقدر تنجح معاهم. Oui. عبد المؤمن بوشاقور، السلام عليكم وصحة فطوركم، كيف الحال؟ شكرا عبد المؤمن. صح. تحية ليك، صحة فطورك وكل سكان مستغانم. المؤمن خويا. عبد المؤمن انت هو الجوكر تاعنا في الصفحة، الله يبارك. Toujours حاضر. دائما وفي لينا les lives. الله يبارك. كما البقية bien sûr. ما شاء الله، ويتبع مليح خويا عبد المؤمن. يعرف يعرف يعرف. كمل مليح، mémorial هايل. هذه يا شيخ. اليوم البايرن رابحين 3-0، قريب ولاو لهم فرانكفورت، ماركاو لهم 3-2 من بعد باش عاودت. كانوا رابحين يعني والله ما شفت، ما شفت، نسيت بلي لعبوا. والله ماتش باب. والله غير نسيت بلي لعبوا، sinon كان راني شفتهم. مرة أخرى كتب لي في الميسنجر. نعطيك كاع واش كاين في الكرة الأرضية les matchs. داروهم في beIN Sport. beIN bien sûr، في ال beIN en direct en français عندك. عندي كاع beIN. شوف les beIN، شوف les beIN راهم يديروا les matchs en direct ويديروا les matchs اللي فاتوا فرنسا وكاع، و les RMC راهم يديروا les matchs anglais، مانشستر سيتي وكذا. كي تحب تشوف هكذا مع العشية. والله ما تبعتش كاع، يعني ما تبعتش كاع تلفزيون هاد شهر رمضان، ما شفتش كاع تلفزيون. احنا ولا غير en face. فوزي ركاز مرحبا بك، صحة فطورك خويا فوزي. عبد النور قريبيسي، lorsque مزيان était président النهدي était bien. oui خويا عبد النور effectivement. لامين محمد بن عباس، تول، صلاح الدين، غانا، مساس، عميرات، نزليوي، كابري، العفاوي، جرادي، مساس، شعبنا، فرحاتي، مغراوي، بن طيب، عليش، ياسف ودوب. يا حسرة يا حسرة. وكان اللي نساهم. نسيت انت نسيت واحد الربعة ولا ثلاثة ولا أربعة برك. كاين، لا كاين اللي كاين واحد اخرين. وهكذا بالك كاين واحد اخرين. كاين عيسى بوراس، وكان معنا مش عارف شريطيه، كان معنا كان معنا اسماوات واحد اخرين. كانوا. خويا ابو شاقور قال لك اريد ان اشير الى نقطة، كيف الى الفيدرالية تتداعي الاحترافية، وهي امضاء عام واحد الاندية هاوية، كيف تريد تطوير كره القدم؟ فائدة الأندية الصغيرة في بيع اللاعبين، مساعدة دولية. بارك الله فيك، كلمة مليحة. كي نحبوا نلعبوا مليح الكرة ونطلعوا المستوى مليح، ما نديروش ال joueur un contrat تاع عام. ولا واش رايك عبد القادر؟ Oui oui، دوك دير joueur contrat تاع عام ما دير به والو، تخسر معاه الفريق، يخسر معاه اموال ويروح. لكن دير joueur علاه في l'Europe هنايا ما كاينش contrat تاع عام. انا من 4 سنين وطلع. ممنوع من 4 سنين وطلع. مشروع يكون مشروع رياضي. يعطيك الصحة. باش تجيب joueur عام ويدي لك تاع تخلصو ومن بعد خلاص ما درت والو. هذا يعتبر bricolage. Bricolage ما استفدتش منه. وحنا عندنا هذه في الجزائر contrat تاع هي normalement interdit. Parce que ما يخلصوش. وكان شافوا les joueurs وكان شاف les présidents يخلصوا، يسيني لك 4 سنين. وبصح كي شاف les présidents ما يخلصوش، يقول لك انا 4 سنين نحصل به وقعد نجري موراه، يدي واش كتب له ربي في عام ويروح. هذه هي تخمامهم. بصح c'est pas normal président ما يخلص، اسرقك كلاك. انت وين شفت انت؟ انا واحد كاين بزاف les présidents الدولي شي خالد، نلعب عام كامل يسرقني. وشنو هذا؟ شحال ميكي؟ لو كان تحسب واش خسرت اكثر من اللي ديت بالك عبد القادر. دائما مع ال connexion، دائما مع ال connexion. قلت لك عبد القادر ما سمعتنيش، قلت لك لو كان تحسب واش نحاولك واش خسرت منا ومنا اكثر من اللي ديتهم. والله العظيم واش خسرت واش سرقوني، ما هذه سرقه تحسب هذه، parce que انا نلعب معاك عام كامل. فهمت مع حاجة وسينيت حاجة سرقه. و من premier match حتى dernier match وانا معاك، à la fin تسرقني. ومن بعد كي تروح ابا كاين des présidents même تروح تشكي بهم يغلبوك. هنا في الجزائر القوي ياكل الضعيف، تروح تشكي به الضعيف صح. ما تشكيش صاحب équipe واحدة اخرى تروح تشكي بهم تغلبهم. كاين des clubs تروح تشكي بهم ما تغلبهمش. نعم. باش كي الله ديرهم ما يهدي. تغلبهمش، غير ولا رحت la FIFA اللي تغلبهم. وباش تروح la FIFA يحب لك. اه، mais كاوش نور الدين يقول لك voilà comme a dit Laïfaoui quand le foot était dirigé par les gens du foot, tout allait bien. Il a tout dit. Bien sûr. يعطيك الصحة خويا نور الدين، هذه هي. Bien sûr، انا قلت لك شيخ عاشور، احنا كنا في الناد، كان من الرئيس وحبط كاع les anciens joueurs، يعني تنجح بلا مزيتك، واحد ما يهرب الواحد وواحد ما يغيبها الواحد. عجب. يعني كيما حنا في الناد، كيما كان مزياني غير l'ancien joueur تحته، كان محمد خديس الله يرحمه ancien joueur. ما تقدرش تعفسها لهم ولا ما تقدرش تكلخ لهم ولا ما تقدرش، يفهم وتفهمه ويفهمك. سبحان الله. قال لك عبد المؤمن بوشاقور لحد الآن كلمة مشروع رياضي هي في الجزائر هي كلمة مطاطية، مازال لم نعرف واش كاش هي مشروع هذه الكلمة. كاش مشروع. هذه هي. هذا كاع ما كاش منه، ما كاش ما كاش équipe منه، عندها هاي. مشروع، ما كاش عليك فريق عنده بالتفاهم. مشروع. يقول لك مشروع، كيف انت مشروع وفي العام تبدل deux entraîneurs minimum، زوج تبدل deux entraîneurs في العام، واش من المشروع اللي عندك انت؟ ما كان حتى مشروع، كل عام تبدل 14 joueur، واش من المشروع هذا؟ ماهوش مشروع هذا. ماشي مشروع. هذا c'est bricolage. Bricolage، بريكوليو les clubs كاع بريكوليو ويا رايحه. الناس قاعد تبريكولي، خلوطه شيخ عامل، خلوطه شيخ عاشور. خلوطة. خلوطه كبيره، خلوطه كبيره، ما يودي ما تحبش كاع. des présidents داير موراه اربعه حكموا كاع في الغاشي. تروح كيما البارح، حبيت ندخل البارح، كانوا يهضروا على l'assemblée générale. وين هذا؟ L'assemblée بالمواس شيخ عاشور، داخل بالمواس. Les clubs. البارح هضرتوا على l'assemblée مع غانو. على l'assemblée وكلش. مع غانو. كاين في الجزائر des clubs، اقسم بالله l'assemblée ب la bagarre بالمواس، يجوا العراق بالمواس. سبحان الله. وتسمع السبان وكلش تسمع غير ما اللي ما لا يرضيك تسمع. عجب. خويا فوزي والله. زنداقي مرحبا بك. الياس ماضي سلام الشيخ، صحة فطورك، سلم لي على عبد القادر العفاف. وعليكم السلام. ماضي، صحة فطورك وصحة رمضانك وصحة عيدك. هذا الياس ماضي ancien joueur CRB ما شاء الله. جاز عندي هذا، كان عندي كان. Voilà شيخ، كان عندك. كان عندي مع أكنيون وجماعة. رضوان، مع رضوان وجماعة. رضوان ضرب عندي 5 سنين رضوان. رضوان وصابر وال clique تاعهم. فؤاد صابر شوف واميور ابراهيم. ابراهيم اميور. هادو كاع كانوا عندي. اميور كيلعب 10، كيلعب 10 ومن بعد انا عاودت reconverti تو رديتو arrière gauche. يلعب شفت كاش يلعب. شعبان. وقلت له تقعد 10 تطلع لل CRB ما تلعبش، بصح لعب arrière gauche ما تلعب. والله غير كيما قلت له تنجح. نجح ولا ما لعبش senior. كان شعبان معاكم؟ عمر. عمر شعبان، نعم. كان عمر مليح. قال مسكين ما كان هذاك الامراوي كان يطلع هذاك بدماغه يخبط مليح. امراوي. عمر هذاك يعني كانوا واش dommage واحد كيما فؤاد صابر ما نجحش. دوكا داروا به الغاشي في بيته. في حومته. مشكل هنا. في حومته اللي وكان عنده les qualités اللي ينجح بهم كما يحب. بابا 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 les qualités اللي كانوا عنده. وعنده ancien joueur، خو ثاني ancien joueur. خو الكبير. والله غير اسمع، هذوك اللي طلعوا senior في l'USMA، كاين groupe كبير طلع senior لعبوا كاع في l'USMA والاخر كاع la grande équipe junior تاع واسمو تاع سوماتيه. تعرف شحال خبطناهم؟ خبط تاع سوسو، تعرف شحال خبطناهم en ouverture على الموك، l'USMA الموك في بولوغي. ضربناهم خمسة. حتى نولاو يعيطوا مع معرفة. CRB كانوا ملاح. ضربتهم بخمسة. تعرف شحال خرجنا champion؟ نشفى les jeunes تاع CRB، نشفى لهم مليح، كانوا ملاح. كان معكم زرقات ثاني، زرقات كريم. جبتو معايا، جبتو زرقات الروجي. كانوا ملاح الروجي، voilà، كانوا ملاح. يعني ما كاتب ربي يا شيخ عاشور، كاين اللي نجح وكاين اللي، كاين اللي ما نجحش. كاين اللي ما نجحش. ما تقدرش équipe كاع تنجح، impossible. قال لك مشكلة الفرق الجزائرية هي مشكلة الاستمرارية في النتائج، موسم يلعب على بطولة وموسم يلعب على هبطة. ما كانش. صح. ايه، ما كانش سقوط، ما كانش politique. ما تجيبش تعرف. ما كانش خويا بوشاقور، ما كانش سياسة واضحة تاع كرة القدم. Bricolage، شو يحكي لك عبد القادر؟ Bricolage، entraîneur في l'aller، في ال retour ما كانش، joueur في l'aller، joueur في l'aller يلعب في فريق aller وفي ال retour يلعب contre l'équipe تاعو، même pas عام. اما لا كانت الشيخ عاشور، كاين les supporters هما اللي يخيروا شكون يلعب. ايه. هذه normal. C'est pas normal. Voilà، هاي تمشي في الجزائر normal عادي. C'est pas normal. كاين les supporters هما اللي يجيبوا joueurs، اللي زعما يجيبوا joueurs يسيني يريكريتيو joueurs. كاين des supporters هما يريكريتيو درع. كيف حبيت تمشي يا شيخ؟ كيف حبيت تمشي وينجحوا؟ كيف حبيت؟ عجب. سمير مامري، خويا سمير مرحبا بك، نورتنا، صحة فطورك، صحة رمضانك وصحة عيدك خويا سمير، مرحبا بك. الياس ماضي من احسن اللي لعبت contre عليهم، اخلاق عالية بزاف، كي يقيسك يقول لك اسمح لي. اه oui، عبد القادر الله يبارك، هذا الياس هو يقول لك. الياس بصح كي تقيس الله غالب، هذاك sport تاع contact، لازم تقيس، يقيس ويقيسوك، sport contact. ايه، كاين اللي ما يقول لك اسمح لي، قال لك انت تقول اسمح لي، مستوى ربي يحفظه. اسمح لي parce que بالك نقيسو نوجعو نحس بها. نقولوا اسمح لي صعب، من بعد تولي sport contact شيخ عاشور، لازم نقيسو ويقيسني. C'est normal، ال contact الا ما كاش contact ما تقدروش تلعبوا. ما نقدروش نلعبوا. اه لامين محمد بن عباس، يا عبد القادر انا جاري سفيان جبالي الله يرحمه. الله يرحمه. Ton ami de اللي كان يخدم في حومتك alimentation، الله يرحمه. الله يرحمه مسكين، الله يرحمه ويسع عليه، عنده واحد 4 سنين اللي مات هذا مسكين سفيان. الله يرحمه. ربي، مات صغير مسكين، مات 40 سنه، ترحم عليه، ربي يرحمه ويسع عليه ان شاء الله مسكين. ترحموا عليه اليوم ليلة العيد. ناس مليح بزاف مسكين. Oui. ربي يرحمه ويسع عليه مسكين، مات صغير. هذه هي، ربي يرحمه ويسع عليه ويدخلوا الجنة ان شاء الله. نور الدين ميكاوش، si les joueurs professionnels en Algérie se sont regroupés en association, ils seraient encadrés juridiquement et défendraient mieux leurs droits. Oui, خويا نور الدين، عندك فكرة انت تاع فرنسا، راك في فرنسا وكذا، سياو يديروا هكذا. واعرة بزاف، واش راك تحكي؟ واعرة بزاف. واعره. الله واعره، ماشي سهله، ماشي سهلة. ما يخلوه، ماشي ما يخلوكش، يعني ما تقدر لهاش، والله ما تنجي. او يحكي والله تشوف واحد الامور. عبد القادر، او يحكي في بيئة فيها عقليه صافيه كاع، عقلية كاع صافيه. دوك عبد القادر مع الجماعة يروحوا يديروا une association باش يخدموا les joueurs ويجيبوا حقهم وكاع. بصح يغموك يا خاطر. La fédération ديالهم une association deuxième. La fédération يغموك، la ligue يغموك، يغموك même يغموك، ما يخلوكش تهضر. انا ما داروهاش، داروها وما نجحتش parce que غموهم، يغموهم. وكاين واحد العبسه عبد القادر، كاين ما يمشيش معاهم، غموهم. ايه، كاين واحد العبسه، يدير لك assemblée، يدير لك جماعة واحد اخرين، يدير لك une autre association. صعيبة صعيبه. يدير لك une deuxième association، يغمك يغمك. يغمك يغمك، ما يخليكش، يغمك مع الناس كامل. يسمى هادو les anciens joueurs، وش قاعد يشوف منا يشوف منا، كان نجبد روحي خير. اه عياو عياو. عياو، تلقاهم كاع جابدين روحهم. La mentalité خويا نور الدين كراوش، la mentalité معوجة عندنا. فوزي زنداقي: اقترح إعادة تحيين القوائم الاسمية للجمعيات العامة للفرق، ويجب على مديرية الشباب والرياضة ولايات لعب أدوارها كما ينبغي. هذا الشرط الأول لإعادة الهيبة للفرق على مستوى القاعدة. يعطيك الصحة خويا فوزي زنداقي. إعادة والله الوزارة شيخ، وانا وزارة الشباب والرياضة، ال ministre تاع الشباب والرياضة في 10 سنين تبدل واقيلا 8 خطرات ولا 7 خطرات ولا مانيش عارف. وين واحد محكم، وين تحكم؟ جي تحكم bien زعما تمشي 6 mois ينحيوه. وهي دايرة ما تقدرش. يبدا يحفظ في القطاع، يبدا يحفظ في القطاع نتاعو تاع ال sport والاخر، يبدا يعرف مع ينحيوه. ينحيوه، يبدلوه. راني فاهم خويا فوزي زنداقي، أني معك 1000%، أني معك 1000%. Les composantes des assemblées généraux تاع les clubs كاع c'est des composantes fantoches. خرجوا les anciens joueurs، خرجوا les dirigeants صحاح، خرجوا ولاد فاميليا ودخلوا كاع صحابهم في les assemblées. Donc هاد les assemblées، الجمعيات، ما يخدموش لا الفريق ولا كرة القدم، يخدموا مصالح تاعهم فقط. ولذلك يخدموا المصالح. الناس تاع كرة القدم الحقيقيين بعاد كل البعد عن الجمعيات العامة، فرغوها من المحتوى تاعها. بعاد كل البعد عن كرة القدم. لا لا، والله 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 لو كان تشوف des assemblées généraux كيما نشوفهم، نعطيك مثال غير هنا قريبه القبة ولا، تشوف شكون كاين لداخل وتشوف الناس شكون برا، تاع بالون وتاع ناس اللي كانوا في الاخر ويعرفوا مليح البالون ويخدموا الكره، والله غير هذا يولي لك هنا ما تفهم والو. اي واش راني نقول لك انا شيخ عاشر، قلت لك انا assemblée générale تلقى فيها راسك يحبس بالمواس والسبان. راك في marché ماشي assemblée. Donc كما قال لك فوزي، اعاده كاع هاد الجمعيات العامات كاع يعاودوا. عبد المؤمن بوشاقور: الشيخ عاشور، اعطي كلمة في حق المدرب عبد الكريم بن ونس، لا اعرف كيف لا يدرب هذا الشخص، افضل بكثير من بعض المدربين. والله يا خويا عبد المؤمن رانا هدرنا، الناس الملاح والاكفاء واصحاب المستويات العليا من مدربين ومن مسيرين وغيره راهم كاع ف la touche. واحد مدرب كيما بن يلس، بن يلس يعتبر اب تاع اللاعب. بن يلس، عبد الكريم بن يلس. يقول لك كبير. تفضل عبد القادر. يقول لك كبير، يقول لك كبير. او الشيخ، شوف برك الشيخ منصور، الحاج منصور الفلسطيني، الشيخ منصور. نعم. دكتور، هو دكتورة في كرة القدم، دكتورة في ألمانيا. ما يخدمش. ما يخدموش، ما يخدموش. ما يخدمش. ما يخدموش. Parce que sévère. شوف لي sévère وعاقل ما يخدمش. ما يخدمش والله ما يخدم. هذه قاعدة. سمير سلوكية: مشروع عام جاي الناس تساك دراهم président. واش قال؟ مشروع عام. سامي، مشروع عام الناس تسلك دراهم président، الناس تسلك دراهم. عندك الحق، عندك الحق خويا سلوكية. ما كانش منها. عندك الحق، يعرفها سامر مليح. Oui، او عاشها كلاعب. لامين محمد بن عباس: le but de لايفاوي contre الاهلي à l'Égypte، Coupe arabe، match 1-1. شفيت عليه ال but عبد القادر؟ 2003 هذه صح. 2003 contre الاهلي. في رمضان. في رمضان. اه، في رمضان. هاك فكرتنا وفكرنا كيفاش كان ال but عبد القادر؟ شو من ال but؟ درنا 1-1. مع الاهلي درتو 1-1، ماركيت but. يا شيخ عاشور ما على باليش من ماركه. ما شفيتش ها؟ والله ما شفيت. والله قال لك انت بن عباس. قال ما شفيت. عندها الشيخ عاشور عندها 17 سنة. عندها 18 سنه. شفت او شفاه هو. قلنا خويا بن عباس كيفاش كان ال but، le but de لايفاوي contre الاهلي à l'Égypte. انا عارف، درنا 1-1 في رمضان، انا عارف. كنت صغير، كنت صغير. شوية، كنت صغير شوية. بصح نسيت شكون. او قال لك انت ماركيتو. بالك بالك بالك، انا كنت نماركي بزاف صح. انت كنت تلعب شغل، انت كيما راهو دوكا ماندي، كيما راهو ماندي دوك تطلع في la touche وتخبطها ال corner. Balles arrêtées كنت نماركي. Les balles arrêtées وال corner. Corner، les balles arrêtées. Les coups francs les Francs، parce que انا défenseur نتلاقى غير في les balles arrêtées لين لا. تلقى روحك مليح. الياس ماضي قال لك يا عبد القادر ما راكش معول تدخل مجال تدريب؟ طرحنا له هذا السؤال البارح، قال لك مازال. ربي يعلم، ربي يعلم خويا الياس، والله ما بالي يا خويا، من ما عارف واش مخبي لك الدنيا، واش مخبيت لك ولا المكتوب. القضاء تاع ربي سبحانه. ربي يعلم، ولا ربي كتب لي انا درت، ربي ما كتبليش ما نديرش، نكمل الحياة normale عادي. صح. عبد النور قريبي، si les joueurs avant de s'associer cherchent leur propre intérêt، ce qui crée des conflits. ايه خويا عبد النور، ال joueur يحوس على l'intérêt، الرئيس يحوس على l'intérêt، إيه كل واحد كيفاش، ويبقى ال joueur عنده باش ما نطيحوا على اللاعبين بزاف. ال joueur خويا عبد النور عنده carrière صغيرة بزاف، وإلا زاد تبليسا خلات كاع، راح كلش، la carrière تاعو صغيره. Carrière، وعلى بالك la plupart تاع les joueurs شيخ عاشور كاع الزواليه. Football تاع الزواليه، ما قراوش مساكن، تاع الزواليه، تما كي تروح له هديه، كي تروح له هديه ثم خلاص من بعد. ايه صح. وهذه هي. هذه هي، صح. إيه، حوس على l'intérêt تاعو، c'est vrai، bon، mais لازم يشمخ تريكو. إيه، يحوس على l'intérêt تاعو، انا معك خويا عبد النور، يقوم بالواجب تاعو، ماشي غير على الدراهم. كاين لاعبين حوس l'intérêt تاعو بصح يشمخ تريكو تاعو. تحلل هذوك دراهم، تحللهم. تحلل، بارك الله فيك، c'est le mot، هذه هي الكلمه. تحللهم. جيبهم حلال. تحللهم، كيف تحللهم؟ ما تتريشيش، تخدم sérieux les entraînements ديالك، ما تراطيهمش، تكون مع ربي صافي، les matchs تاعك ديرهم 100%، غير ولا juste à côté، c'est normal، ما راحش دير les matchs كاع ملاح. نظن هذه هي، تكون صافي مع ربي. اه oui. اغيلاس، مرحبا بك، صحة فطورك خويا غيلاس، صحة عيدك. عبد المؤمن بوشاقور، الجمعية العامة لكرة القدم انتهت مصداقيتها يوم لم يتحصل لحسن الألماس ربي يرحمه ولا صوت. بارك الله فيك، كما قال البارح. هذه خديمة. نفس الكلام. سمعت البارح احمد، الشيخ احمد، سمعته له البارح وقيلا انت الشيخ كيما الالماس، كيما الالماس monument، كيما الالماس ما ادراك، ما يدي حتى voix. Pas normal. C'est pas normal، oui. من المستحيل. C'est malheureux. كاينه حاجه، ما تقوليش كاع، ما تقوليش كاع زعما لا لا، كاينه حاجة officielle. اه oui. من المستحيل، من المستحيل، من المستحيل 100 خطره حسن الماس الله يرحمه ما يديش même pas une voix، من المستحيل. كما قال لك عبد المؤمن بوشاقور، هنا فهمنا، قال لك هنا خلصت les assemblées، تسمى هنا فسدت والناس كاع رضات وخلوطه وتربح. Voilà، الناس ترضي الظلم، الناس تشوف الظلم وترضي. آه نعم. حمزة تميم، عبد القادر العيفاوي، صح عيدك خويا، وكاع اللاعبين اللي خرجوا من الحومه، غازي كريم، امين اكساس، رضوان كنيوان، وخوك عثمان، والمدرب القدير مهداوي، بلا ما نساو نبيل حماني الله يرحمه، ترحموا عليه ان شاء الله، ان شاء الله يكون من اهل الجنه. وما تنساش مختار. ان شاء الله يا مختار عويجيه. Gardien، كان gardien مختار. كان gardien مختار، مختار تاعنا في الكريه. ايه، مختار عويجي. هذا وليد حومه، هذا حمزة هذا وليد حومه. حومه، هذا وليد حومه. الله يبارك، الله يبارك. طمين طمين. اه طمين، اه طمين، la famille طمين. صحيت خويا حمزه، صحيت. كاع، وكاين اللي نساهم. كاين بزاف اللي نساهم. كاين، جبد l'essentiel. جبد اه. نور الدين ميكاوش، qu'est-ce qu'on peut espérer de bien quand on a un président de club a un casier judiciaire long comme le bras؟ مشكلة يا خويا نور الدين، والله غير مشكلة، ويقبلوهم ويدخلوا في الفرق. محمد عادي، بالخير. كلش عادي. عادي. كلش عادي، كلش يجوز. Ah oui. En كلش principe يجوز. En principe كرة القدم تكون نظيفة في كلش. En principe كرة القدم تاع ماليها. Ah oui. مخلوقة لماليها. في اي équipe في العالم تلقى، خلينا بالك الرايس تلقاه ما لعبش كرة القدم، بصح الاخرين كاع لاعبين، اللي تحتو كاع لاعبين. تلقى les entraîneurs في les jeunes كاع les anciens joueurs. هادي مانيش نقول يعني زعما joueur اللي يتحبس لازم يزيد يقرا، parce que joueur ماشي كيما entraîneur، لازم يزيد يقرا ويتعلم وشنو عنده l'avantage اكثر من واحد اخر. نعم. عبد النور قريبيسي après qu'il ait fini sa carrière، ما فهمتش وقيلا قلت لي حاجة من الاول. محمد بالخير، صحة فطوركم، صحة عيدكم، صحة فطورك خويا محمد، مرحبا. عاود لي عبد النور، j'ai pas compris. ها عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير مسبقا. شكرا الياس، صحة عيدك. رشيد دباح خويا، صحة فطورك خويا رشيد، صحة فطورك. السلام عليكم. صحة عيدك d'avance. مرحبا بك خويا رشيد، مرحبا بك معنا، ربي يجازيك. امين ان شاء الله. جاب لي ربي خلوك تريح ونروحوا، طولنا اليوم شوية. ليش يا خالد، avec plaisir. بالك الناس نوض بكري. غدوة نوض بكري، غدوة لازم نوض بكري نصلي صلاة 6:30 تاع الصباح. صلاة في الدار. في الدار، صلاة العيد في الدار. السلام عليكم، وجوه الخير. الله يسلمك يا وجه الخير اخويا رشيد دباح. وعليكم السلام. محمد بالخير، j'ai vu العيفاوي jouer avec عجيمي. عجيمي اللي كان في ها عمر هذه ماكش عندها هذه شيخ، شوف عندها 22 سنة مع عجيمي. عجيمي في عمره 56 سنة. الله يبارك. ولا 3 4 عجيمي. قديمة هذه في 98. لعبت انت كنت junior ولا واش كنت؟ كنت لاعب senior معاهم. لعبت، طلعت معاهم. انت طلعت صغير عبد القادر. هذاك الوقت حنا في l'OM كانوا يطلعوا شيخ عاشور، ما كانوش دراهم صحيح يطلعوا. انا ما لعبت junior شيخ عاشور، زعما 17 سنة طلعوني direct. طلعت senior. 17 سنة كنت نلعب معاهم. واش قال لك محمد بالخير يتبع مليح؟ قال لك لعبت مع جيمي او شاف؟ تبع ماشي غير مليح. او يتبع محمد. رشيد دباح شكرا، عيدك مبارك رشيد. كل عام وانت بخير. واش قلت يا عبد القادر؟ قلت لك احنا في الوامر كانوا يطلعوا، ما يحوسوش يفهموا، يطلعوا. كيما لارسيكا، كيما النات، كيما كاع les écoles اللي كانوا. des écoles، مدارس. يطلعوا ما يشروش يجوا. كان قميري في les jeunes نور الدين. نور الدين قميري. توحشتو نور الدين عندي بزاف. رحل ماهوش في رويسو، رحل. راح له، راهو في شرشال، والله ماني عارف راه في زيرالدا ولا في شرشال. راح له. نور الدين عندي بزاف ما شفتوش، même وليدو ما كاش، راح لفرنسا تما ماهوش يجي بزاف. الدار هذيك باعوها تاع c'est bon. بوشاقور يقول لك رابطة أصبحت تدار من مقهى شيشة. صح الله، نسمع واحد الحوايج يا خويا عبد المؤمن كارثة. أنا والله catastrophe. ها؟ والله catastrophe، صح هذه، صح عنده الحق في هذه الشيشة وهاد العفايس، عنده الحق. يعني ما كذبوش، يعني كلش ولا يندار في هادو الشيشة وهاد العفايس. نور الدين ميكاوش، la seule protection d'un joueur contre les blessures graves, c'est les études parallèles en centre de formation. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. لازم الإنسان يدرس كي يكون يلعب، يدرس en contrepartie في centre de formation، يتعلم أمور. هذا الجسم هذا. على بالك يا خويا عبد القادر، هذاك الجسم كما كان يقول لنا الشيخ الدكتور الفلسطيني وسعيطوا له الحاج منصور، يقولنا الرياضة وال football 50% رياضة و50% راحة، مقسوم 50% رياضة وتدريب وتمارين كما كان يقولوا تمارين وكلش، و50% راحة. نعم. راحة يتسمى باش كي تدخل الماتش تدخل واجد. انا كنت عبد القادر نوجد لهم بعض الاسئلة باش يعرفوا على le corps humain، على جسم الانسان. كما قال لك خويا نور الدين، لازم الانسان يعرف ال corps تاعو هذا ويلعب، يعرف ال corps واش فيه. على بالك بلي كاين بزاف ما يعرفوش بلي في جسم الانسان في ال corps humain عندنا 602 muscles، 602 عضلة. والجابونيه لول عام عند واحد العامين لا ثلاثة زادوا اكتشفوا un autre muscle. وين جاي هذا ال muscle؟ Normal. مخ بنادم يحبس، جاي هنا في العين، هنا لداخل، هنا داخل العين، la paupière هنا. سبحان الله العلي العظيم. رانا ندورو في 603 604 muscles عند في جسم الانسان. احسب les muscles هنا عندك، هنا عندك، هنا عندك، في عندك partout. Partout les muscles partout. Partout الانسان عنده العضلات اللي يتحرك بها الرياضي. بوشاقور أشباح أصبحت ندير دواليب كرة قدم في الجزائر، مشكلة كبيرة إذا لم تكن إرادة سياسية. أشباح الرياضيين. لازم تكون إرادة خويا عبد المؤمن، لازم يكون نظام وتكون الرياضة وتكون إرادة سياسية. عبد الملك براكني، مرحبا بك خويا براكني، نورت القعدة خويا براكني. اسمع، انت لعبت البالون، ولعبت البالون على مستويات كبيرة وعليا، و 1 milliard de fois أوس مليار شهدوا لك على التاريخ نتاعك اللي جوزتو في القبة، اللي جوزتو في l'USMA، اللي جوزتو في لوامير، فهمت ليا، avec les titres اللي ديتهم، واللي ما شافكش تلعب، احنا شفناك تلعب avec élégance، كنت libéro de charme بال gauche تاعك ما شاء الله. ما يقلقكش واحد اللي ما لعبش البالون ولا ما يعرفش البالون، ما يقلقكش يا خويا عبد الملك، لانه شكون اللي ما يعرفكش هو اللي ما يعرفش قيمتك، اما اللي يعرفك يعرف القيمة تاعك. جاب الله l'argent a aveuglé beaucoup de gens. Il y a des présidents de clubs n'ont même pas un projet pour leur club. On a vu des présidents en même temps entraîneurs et managers, ils mangent à toutes les sauces. يا صاحبي. كاش même pas، ما كاش même pas. كاش. ويا جاب الله يعطيك الصحة. ما عندوش ال projet. La plupart كاع ما عندهمش projet، ما كاش projet. عام ودور ما كاش projet، حوس غير هذاك العام واش مش عارف، ما كاش projet. ما عندوش projet. هو l'entraîneur يجيب اللاعبين ويخلص هو كل. روح déjà normalement interdit président يجيب، normalement l'entraîneur هو اللي recruter. بارك الله فيك. C'est domaine technique. L'entraîneur هو يعرف واش يجيب. احنا لا، لا président هو اللي يجيب. اليوم واش يقول لك؟ اليوم واش يقول لك؟ يقول لك président تاع الريال، président تاع الريال مستوى واللي معاه و la commission technique اقترحوا لزيدان. زيدان قال لك هذاك لا، هذاك ما نجيبوش، هذاك لا. C'est Zidane qui décide, c'est pas le président technique. Président يحط الدراهم، هما يقترحوا عليه فقط. لا ما حبش، ما يجيبوهش. ما يجيبوهش، يقول لهم هذاك ما نسحقوش. هادو les joueurs اللي جابوهم ريال مدريد العام اللي فات، كيما هذاك ماندي l'arrière gauche ولا مانيش عارف، ولا هازار ولا مانيش عارف اللي جابهم. ايه ها هو. Sinon كان خلاو ال président ما يجيبش هذوك ال joueurs، يجيب غير المعروفين. وبايل بايل بايل ال président ما حابش، شراه غالي كي داروا de côté زيدان واش يهدر، قاعد مهما هو ي décider. Parce que ال salaire ديالو غالي وداروا في la liste libérée زيد. وداروا في la liste libérée ومن بعد il l'a repêché. في الجورنال، في الجورنال. لا لا، ما عاودها عاودها. ما عاودها وقيلا. الجريدة تاع اليامات او دايروا في يروح. ايه، ما حبش، ما يدخلوش في حسابات تاوعو. ما يدخلوش في ال système de jeu تاعو، ما يدخلش. Système de jeu ما يدخلوش مادام لا. محمد. زيدان ويدير في équipe jeune ويخمم البعيد. مستقبل. يخمم البعيد. بدلهم، راه يخرج لنا اللاعبين شغل الكوشة يا صاحبي، يخرج في الخبز يا صاحبي، كل خطره يخرج لنا. Joueur كيما هذاك الاوروغواي، هذاك milieu terrain، هذاك عجب يا صاحبي. اه والله يبارك. مادام محمد الحاج يقول لك le problème خويا زهير، ce n'est pas que le football، toutes les disciplines sportives sont malades. Effectivement، effectivement، toutes les disciplines. صح. علاش الحاج، علاه كاع les disciplines نفس العقليه، نفس العقلية تاع الجزائريين؟ ولا راني غلط عبد القادر؟ Discipline، مش discipline. قال لك ماشي غير ال football اللي راهو رايح فيها، عندنا كاع les disciplines. كامل كامل. احنا رانا نحكوا على ال football parce que حنايا عشنا في ال football. هي كامل كيف كيف، هي الرياضات الاخرين اكثر من ال football، اكثر من ال football. الرياضات الاخرين، les disciplines الاخرين هي كارثة اكثر من ال football. احنا اللي نعرفوا نحكوا، اللي نعرفوا، حاجة اللي نعرفوها، هذا ما كان. نرجع لعقليه الجزائري، voilà. نور الدين ميكاوش: mieux encore، il existe la branche sport études pour les sportifs dans les lycées. Oui، وداروا lycée هذا تاع دراريا، ولكن لا حياة لمن تنادي. ما كان suivi. نور الدين، y a pas de suivi. كاش ستاد ما عندناش كاين. والله يا كي قال نور الدين، هضر على القراية و sport études، عبد القادر يعرفها وتعرفوها واللاعبين يعرفوها. على بالكم في ال football، في les grands clubs هادو، كي يجوا يسينيو en junior، en espoir، en cadet وكذا، على بالك كاين دراري يقدروا يسمحوا في قرايتهم، يكونوا de bons élèves، يسمحوا في قرايتهم. علاش؟ يسمحوا في قرايتهم على جال شحال من واحد. على جال ال football. يقول لك نلعب في المولوديه، نلعب في ال CRB، نلعب في l'USMA. واش كانوا يديروا لهم يا خويا نور الدين؟ وباش يسمعوا كامل الناس ونقولها لكم اليوم ليلة العيد، يديروا ال programme d'entraînement الصباح، والصباح généralement الدراري يقراو، donc الطفل يخير est-ce que يروح l'entraînement parce que ام خيروه c'est un bon joueur او في CRB ولا يروح يقرا. Eh ben صرات لنا المشكلة هذه عندي انا شخصيا في ال CRB. ونقول لكم واش درت يا جماعه، نقول لكم واش درت، او يعرفها، سقسي رضوان وجماعه كاع يحكيو لك، وسلمي الجلالي وجماعه يحكيو، même بوطالب وكاع يحكيو لك واش درت يا جماعه. وليت sacrifié هذوك اللي ما يقراوش، نونطرينيهم صباح، واللي يقراو وليت نجيبهم عشية نونطرينيهم باش ما يضيعوش قرايتهم. خروبه. ودرت في الخروبه ودرت لهم شرط، قلت لهم تسينيو في CRB بصح ما تحبسوش قرايتكم، القراية تاعكم ما تحبسوهاش. قال لك كيف؟ كان يدير؟ انا نتحمل المسؤوليه، انا نجيكم عشيه، انا ندربكم. كما كان يدير شيخ حسين تاعنا تاع شيخ حسين حماني، شيخ حسين. نعم. كما كان يدير بال bulletin، ما تقراش مليح يحوزك. اه، كيف كيف. ما تقراش مليح يقول لك ما تزيدش في les jeunes. ما بصح انا نقول لك l'entraînement، عبد القادر انت تعرفها، l'entraînement، l'entraînement. L'entraînement. L'entraînement راه كارثه، يكاسي كاع حياة الطفل. L'entraînement دوك يديروا صباح، هم يديروا سكارة. كنت نجي عشيه. ايه، تما انت كنت دير فيهم خير شيخ هاشم، انت كنت دير فيهم مزية. وكانوا des cadets، كانوا des cadets و des minimes يجوا يونطرينيو في الصباح ويحبسوا قرايتهم، وربي يهدينا. وخلاص، هذا ما كان. امين. سمير سلوكيه: صح عيدكم خويا عاشور يا عبد القادر. صح عيدك خويا سمير، ربي يحفظك. رويسو خرجت بزاف، حمزة طمين خرجت بزاف اللي نسيناهم، يسمحونا. بصح حبيت نشوف في عبد القادر في but تاع ب la tête plongeante. ضد شباب باتنا في الوقت بدل ضائع، كانت فرحة هستيرية في 20 أون، كنت تلعب مع الشباب. ده تفكرنا فيها يا عبد القادر. لعبنا مع باتنا dernière minute طلعت attaquant. Parce que من داك انا كان شيخ بلعياشي، كان شيخ بلعياشي بالعياشي نحيوه بهذه المناسبة، عياشي ربي كان يقول لي كي نكونوا 0-0 ولا نكونوا 1-1 ولا نكونوا خاسرين انا نطلع l'attaque، toujours يطلعني. سبحان الله. Voilà هذاك الماتش كيف كيف كنا 1-1 كنا 0-0 وخلعبنا 10، خرجنا واحد بالروج. هو كي قريب يخلص الماتش يشوف 5 دقائق 10 دقائق c'est bon، 1 point في ستادك ولا 0 point كيف كيف. يعني يقول لي طلع كيما كان الحال، طلعت ماركيت مش عارف شكون اللي ماركيت بالدماغ شوف la tête plongeante هذه هي. اليامات ذكريات فكرتنا خويا حمزة طمين. مدن محمد يقول لك خويا عبد القادر le récupérating plus importante dans les sports. Oui, c'est juste خويا عبد القادر عندك الحق. يعني انا قلت لكم قبيلة محسوب كيما قلت لهم قبيلة، قلت له شيخ دكتور اسمه تاع فلسطين حاج منصور كان يقول لنا 50% تمارين و50% زعما راحة و récupération كما يقول هو. هذه هي والله récupération كما قال لك مادام مهمة جدا في جسم الانسان، في الرياضة. صحيح. تركيا مالك خويا داوود راح عبد القادر plus important dans tous les sports. يا جماعة أنا عييت شوية. Étudier bien sûr bien sûr خويا نوردي، il faut étudier la communication pour donner une bonne interview. Les médias veulent une image parfaite d'un sportif. Madame خويا عبد القادر dans toutes les disciplines. La récupération, elle est la plus importante dans toutes les disciplines. يعطيك الصحة خويا مدان رضا بن خويا زهير، صحة فطوركم. الله يسعد عبد القادر. سمحوا لنا يا جماعة، عبد القادر حكي لنا على هدف عمرون بمقصية ضد اتحاد بسكرة في 20 أوت، انتهى اللقاء 3-2. عبد المؤمن راح عبد القادر، وانا تعبت إلا سمحتوا لي، غدوة العيد، وقول لكم يعطيكم الصحة، والله غير قعدة جميلة معكم، ورانا معكم في الحجر الصحي ما كاش مشكل ان شاء الله. ها رانا معكم ان شاء الله، نونسوكم ما نخليوكمش وحدكم ان شاء الله. صحة سحوركم، السحور اليوم سنة، وصحة عيدكم، وربي يحفظكم، وان شاء الله غدوة نتلاقاو في الليل كامل كما اليوم، ونقبلوا على بعضنا بعض ونتكلموا شوية في الرياضة. صح عيدك خويا نور الدين ميكاوش، يا tous les sportifs. شكرا نور الدين. سمير سلوكية خويا، شعور حسين حماني مدرب من الكبر. Oui الله يبارك. هكذا يا جماعة، الى الملتقى، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.